طيب، أنت كنت غضبانة في داركم مدة 5 أشهر. من بعد هو جا دا الأولاد باش يحضروا عرس عمهم، يعني عمتهم، كما عمتهم كما نقولوا. جاز العرس إلى غير ذلك، ومن بعد انقطع الاتصال. قطع يعني ما العلاقة بيناتهم. قدرتيش تلحقي الأولاد. ما كانش. لما رجعتي رحتي لدارهم تحوسي على أولادك. رحت التم التم اكتشفتي مفاجأة جديدة. هاي رحت في نهار deuxième jour تاع العيد، العيد الكبير، الناس عيدوه، انا ما عيدتوش. رحت لعند وين كنت نسكن انا وبيت شيخي، متقابلين، يسمى ماناش بعاد على بعضنا. طبطبت في داري ما كانش. جا سلفي، شافني سلفي، جا قال لي نمشي نديك للدار. رحنا للدار، دخلتني العجوز للصالو، هدرت معاها، ما قدرتش تهدر، ما قدرت تقول لي والو. سلفتي لي كي كانت عروس جات، واش قالت لي؟ قالت لي سهيلة واش راح نقول لك، قالت لي جمال راه تزوج. انا في ذيك ما قدرت نهدر، ما قدرت ندير والو، فشلت، نضت نبكي. علاش كنتي تبكي؟ كان عندك امل انه ترجعوا مع بعض؟ جاتني choc، جاتني ما كنتش متمنيه هذيك اللحظة تصرالي. رحت بنيه نشوف ولادي وليت سمعت اخبار واحد اخر. ماما زعفت، عندها السكر، عندها la tension، عندها ال goitre، يسمى روحت مقلقه، غايضنها الاولاد، غايضتها انايا، يسمى حاله لا يرثى لها، حاله فوتناها في ذيك المرحله، ناس معيده وحنا روحنا خممنا واش نديرو، ولادي وين راحوا. رقدنا، هي تعود 2 تاع الليل وهي تنوضني ماما، سهيلة سهيله، ارباحي، ما قدرتش نوض. قلت لها ليه واش بيك؟ قالت لي ما قدرتش نوض، ارباحي شوفيني، عيطي لخوك وارباحي يديني للتواليت. النوضه اللي نوضناها نلقاوها حابسه من كلش، نلقاوها مشلوله، la tension طلعت لها 23. قلت لها ماما تيموتي وانا راح نموت وراك. قلت لها ماما وليداتي تحرق قلبي عليهم وزاد تحرق قلبي عليك انتيا، كون غير قعد لينا جدك الطفل اللي نتكا عليه ما كانش طحت وكل. قلت لها ميمتي ليه صرالك هكا، تكون خليتي الضربة جات فيا وما جاتش فيك. قالت لي وليداتك راحوا ما بين يديك، قالت لي دارها بيك وداهم لك. وسهيله لليوم ما كاين حتى خبر على اولادك؟ ما كاين حتى خبر على وليداتي، ما كانش. ندى وليث راحوا ما بين يديا. تمنيت نشوف ولادي، تمنيت ولادي يدخلوا يقراو قدامي، تمنيت ولادي نشم ريحتهم برك، تمنيت كلمة ماما تدور في الدار. ولادي راحوا. يا الله يا الله. ولات الدار ظلمة، الولاد اللي ما يكونوش في الدار، في الدار مش دار. حسيت ما ظنيت ما جبت ولاد، حسيت روحي وحدانية، كنت متكلة عمالي على ماما وماما زادت راحت، مازال غير بابا. بابا كنا نكمل معاه مع ولادي راحوا ويزيد يروح، راحوا الكتاف وكل. طيب وسيلة، وشنو هو النداء تاعك اللي توجهه للسلطات؟ نداء رئيس المحكمة، نداء للشعب الجزائري، نداء اللي شاف ولادي يخبرني، اللي شاف ندى وليث على وجه ربي، اللي شفت وليداتي خبروني نشوفهم ونموت. هذا من كان اللي عنده خبر على ندى وليث برك يجيب لي نشم ريحتهم ونشوفهم ونموت، هذه هي أمنيتي برك. نتوجه نداء الرئيس تبون، نتوجه وزارة العدل ووزارة شؤون الأسرة، إلى عندكم قلب وراكم أمهات، اللي عندها قلب تحن عليا برك. هذا ما كان، راني ما طيشتكمش وليداتي، ما طيشتش وليداتي، راه قلبي محروق عليكم. راني جريت الصيف، الناس اللي صيفات وانا مصيفه نجري من محكمة للمجلس، من المجلس للسبيطار، من السبيطار للمحكمة، نهار نقعد في البرج نهار في البويره. دخلت رئيس المحكمة، دخلت لنايب العام، رحت لكل بلاصة، كل بلاصة توجهت ليها. البلاصة اللي يقولي لي ولادك راهم فيها الروح ما نلقاهمش، قالوا لي راحوا للشلف، رحت للشلف. قالوا لي راحوا للجلفه، رحت للجلفه. قالوا لي في عين الحجل، رحت لعين الحجل. قالوا لي في لبيره، رحت للبيره، والو.